شوق السنين العطشانين، 4:26. يمكن كان عديت لي الاغنية هذيا وما قلتليش اللي تابعتك، مش نقول نفس، مش عبد الله شوشان، لانه style complètement style اخر. تعرف حقيقة مش معناتها نشكر فيك عبد الله، بخلاف انها اغنية مزيانه برشا، ذكرتني بال style نتاع les opéras، الاوبرا العربيه. نتاع فلسطين كان تذكرش، تاع العالم العربي، كل مرة يغني واحد وحده، ال rythme نتاعها كيف كيف. ال rythme نتاع زهره المدائن نتاع style هذاك، style هذاك، donc نتاع الحلم العربي الثاني ذولي ولا الثالثه. حقيقة حاجة مزيانه برشا. زيد نحب نقول طرفه صارت فيها. تفضل. هو احمد عبد العزيز صاحبي مصراوي، يقول لي يا عبد الله كلمة هبال صعبت عليا باش لحنها بالمصري، يقول لي خلينا نبدلوها جنان جنان. ها قول ولا لا، نحب هبال. نحبها تونسيه ولا جنان؟ ما فماش جنان، نقولوا جنان عندنا كان في جردة برا، تلقى جنان وجنان هكا يقولوا. عبد الله، انت تويك ما عندكش برشا معناها في ال domaine والكل، باش نقول اللي حياتك الخاصة معناها والفن اللي انت تو تقوم به لا علاقة ببعضهم. انت في جو، نحب نقول لكم اللي هو في جو l'anglais وشيء هذاك، فهمت؟ ال campus ما تقولش هي قلت. انت معناها ما همش مربوطين ببعضهم، فماش انت حاجة تحبها وكهو نقولوا احنا موهبة والكل. الاغلبية معناها نشوف فيهم معناها بالفنانين اللي نعرفهم تبدا ال démarrage نتاعهم تبدا حاجة في موجودة في العائله، فما شكون موهوب والكل اللي ورثها للولد. انت في بنزرت، معناها ولاية بنزرت، نعرفوا اللي الفنانين عندنا تبارك الله والكل، حتى كي يبدا شاب صغير ويحب يبدا طريق الفن والكل يلقى معاه ناس قاعدة تعاون فيه والكل، وحنا تبارك الله عندنا في الجو الصوفي برشا ناس والكل. انت كي بديت الطريق هذا نتاع الفن والكل لقيت هكا شكون معناها ينصح فيك ومعاك، نقولوا احنا يدز معاك باش تكون انت نجم كبير في ولاية بنزرت ولا في تونس كاملة يعني؟ صحيح. انا والله فكرتني في كلمة كان عم يوسف اللازم اللي هو استاذي عنده كلمة مشهورة ديما يقولها لي، يقول لي عبد الله نحب نتهنى عليك كي تاخذ الصنعة، فما صنعه في الغناء معناتها، يقول لي نطمن عليك معناها نجم تغني اي مقام، فما صنعه في ال musique، فهمت؟ هذيك بالممارسة تجي وكل شيء، فهمت؟ وبحكيت الشبان، والله entre parenthèses نحب نشكر ساعة اذاعة اكسجين، خاطر بالحق اسم على مسمى، معناها قداش احنا في حاجة والفنان surtout قداش في حاجة الجرعة نتاع اكسجين. وانا هذا زاد معناتها كانوا التزام مني زاد الشباب اللي طالع وكل شيء، كما انا لقيت شكون يعاونني انا كيف كيف زاد نحاول باش نعاونهم ونوجههم وكل شيء. إيه الاسامي اللي ما في بنزرت معناها شكون حب يعاونك في à part سي لازم اللي تحية ليه، معناها زاد الفنانين الاخرين شكون اللي حب يكبر اسم عبد الله يعني في المجال الفني؟ والله برشا برشا، مثل سي الاسعد نتاعنا ديما، فما عندنا زميلتنا كانت معناتها صوت حلو برشا، نوجه لها تحيه. هي لقيت دعم معناتها اليوم عبد bien sûr. معناتها ما لقيتش مشاكل.